اللهم يا كفل العباد وواهب الأرزاق وموزع العطايا، ارزقنا نورا في القلب وضياء في الوجه وعافية في البدن وسعة في المال والعلم والعمل وحسن الصفات وصلاح الأعمال والنوايا. اللهم سترك وعفوك، اللهم سترك وعفوك، اللهم سترك وعفوك وودك وحبك وقربك ورضاك ولذة النظر إلى وجهك الكريم. اللهم يا كفل العباد وواهب الأرزاق وموزع العطايا، ارزقنا نورا في القلب وضياء في الوجه وعافية في البدن وسعة في المال والعلم والعمل وحسن الصفات وصلاح الأعمال والنوايا. اللهم سترك وعفوك، اللهم سترك وعفوك، اللهم سترك وعفوك وودك وحبك وقربك ورضاك ولذة النظر إلى وجهك الكريم. اللهم يا كفل العباد وواهب الأرزاق وموزع العطايا، ارزقنا نورا في القلب وضياء في الوجه وعافية في البدن وسعة في المال والعلم والعمل وحسن الصفات وصلاح الأعمال والنوايا. اللهم سترك وعفوك، اللهم سترك وعفوك، اللهم سترك وعفوك وودك وحبك وقربك ورضاك ولذة النظر إلى وجهك الكريم. اللهم يا كفل العباد وواهب الأرزاق وموزع العطايا، ارزقنا نورا في القلب وضياء في الوجه وعافية في البدن وسعة في المال والعلم والعمل وحسن الصفات وصلاح الأعمال والنوايا. اللهم سترك وعفوك، اللهم سترك وعفوك، اللهم سترك وعفوك وودك وحبك وقربك ورضاك ولذة النظر إلى وجهك الكريم.